أعزائي متابعين خبر فالجون، أهلا بكم معانا فخبر جديد. أول تعليق من مارسيل كولر بعد خسارة الأهلي من الزمالك، شاهد ماذا قال. ولكن قبل أن نبدأ قم بعمل متابعة لصفحتنا لنرى كم عدد محبي الأهلي، ولا تنسوا أن تعطروا فمكم بذكر لله ولا الصلاة ولا السلام على رسولنا الكريم. علق مارسيل كولر المدير الفني للأهلي على خسارة فريقه من الزمالك بهدفين مقابل هدف في قمة الدوري التي جمعتهما اليوم والمؤجلة من الأسبوع العاشر لمسابقة الدوري المصري. قال كولر خلال المؤتمر الصحفي بعد نهاية المباراة: كنا مسيطرين على المباراة في أول 25 بعدها دخل الزمالك في المباراة بسبب أخطاء ساذجة، وفي نهاية الشوط استقبلنا هدفا، وفي للشوط الثاني كنا الأفضل، وسجل للزمالك هدف الفوز من كرة غير منظمة. وأضاف مدرب الأهلي: لم أبدأ المباراة بتشكيل خاطئ، قمت بإجراء تبديلات مبكرة تشتكون، وإذا تأخرت في التبديلات تشتكون أيضا، والجميع يتحمل مسؤولية الخسارة من الزمالك اليوم. وأوضح: الوقت غير متاح للتعاقد مع لاعبين جدد، ويجب علينا للتعامل مع اللاعبين المتاحين، ولا بد أن يكون لاعب الأهلي صاحب مواصفات خاصة ويستطيع تحمل الضغوطات. وأضاف كولر في النهاية: علينا أن نتذكر أن الأهلي يغيب عن صفوفه 7 لاعبين مؤثرين، وانتهت مباراة فريق الأهلي والزمالك ضمن منافسات بطولة الدوري المصري الممتاز بنتيجة 2-1 لصالح الأبيض. المباراة التي احتضنها ملعب استاد القاهرة الدولي ضمن المؤجلات الجولة العاشرة من عمر بطولة للدوري المصري ترتيب الدوري المصري بعد فوز الزمالك على الأهلي. لو وصلت معانا لآخر الفيديو يبقى انت كده برنس. ما تنساش بقى تعمل لايك للفيديو، وكمان تعمل شير عشان يوصل لأكبر عدد من المتابعين، ويا ريت تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد وحصري عن الأهلي وكرة القدم في مصر. كنتم مع خبر في الجون.